جي شلونك؟ الحمد لله. طمنا عنك. الحمد لله. رمضان كريم. كريم. من وين حضرتك؟ هو عزوز. اهلا وسهلا، الاسم الكريم؟ عيسى العبدو. عيسى العبدو. عبدو. شو عمرك حجي؟ 74 سنة. ما شاء الله، ان شاء الله العمر كله. الله يسلمك. نحن برنامج مسابقات. يا سيدي. رح اسالك سؤال، هلا بتجاوب عليه بتربح معي قسيمة مواد غذائية، تمام؟ جاهز؟ شو؟ شلون معلوماتك الدينية؟ منيحة، ماشي حال، وسط. منيحة؟ وسط. وسط. أيوة، صلاة العشاء كم ركعة؟ صلاة العشاء. فرض ولا سنة؟ لا لا، الفرض. الفرض 4. 4. هي القسيمة حجي. بتعرف طلال الطويل مارك بيت المونة؟ ايه. بتروح لعنده بتعطيه القسيمة، بيعطيك سلة مواد غذائية. تمام؟ الله يوفقك. رمضان كريم وينعاد عليك بالخير والصحة والعافية. شلونك؟ الحمد لله. ايش اسمك انت؟ ريان. علي صوتك، ايش اسمك؟ ريان. ريان، شلونك يا ريان؟ الحمد لله. ايش بتعملي هون؟ ببيع سوس. شو هذا الكيس؟ كيس السوس ب20 والتمر ب30. والتمر؟ 30. تبيعيهم كلهم؟ تروحي على البيت لما بدك تروحي؟ بروح. أول شيء أنت صف إيش؟ ثالث. ثالث؟ بالمدرسة ولا لا؟ بالمدرسة. برافو عليك، شاطرة ولا كسلانة؟ شاطرة. عديهم كم كيس بيطلعوا لشوف؟ 11. 11. وزعيهم للعالم، يلا، اشتريتهم منهم كلهم وزعيهم. يلا وزعيهم وزعيهم. أول شيء بتعرف شقد حقهم؟ شقد حقهم؟ يلا احسبيهم. هدول الثلاثة قديش حق الواحد؟ هذا قديش هيك؟ أنا بحسب لك إياهم، 30، هدول حقهم 100، تمام؟ وهدول كم واحد؟ 20، كم واحد هدول؟ 8 ب20، 160، يعني بدك مني 260 ليرة، تمام؟ يلا وزعيهم. أعطيه أعطيه. تعال. شيلي شيلي يلا. هلا ببلاش، خدي يلا يلا يلا. هلا انت هدول كملي توزيعهم، ماشي؟ هاي 10 دولار بيعملوا 450 تركي حق السوس، تمام؟ تمام؟ وهي كمان 10 دولار ثاني، تمام؟ رمضان كريم. هدول بيعملوا تقريبا 900 ليرة تركي حق الاكياس السوس 3 مرات، تمام؟ يلا رمضان كريم وينعاد عليكي بالخير والصحة. هدول وزعيهم يلا، كملي توزيعهم. رمضان كريم. ان شاء الله كريم. الله كريم. الله كريم. شلونك حجي؟ شلون فضل من الله، الحمد لله. ايش اخبارك؟ طمني عنك. لله. عرفني بحضرتك. خالد حج شعبان شرمك. اهلا وسهلا، من وين يا؟ من عزاز. اهلا وسهلا. خلينا أمك. نحن برنامج مسابقات وبدي اربحك معنا. ان شاء الله. شلون معلوماتك الدينية؟ ايش بتريد؟ انت شلون معلوماتك؟ انت اسالك؟ ايه اسالني. كان في صحابي ملقب بسيف الله، من هو؟ اعطيك خيارات. ايه. خالد بن الوليد، خالد بن الوليد، خالد بن الوليد. ربحت معي 10 دولار. منين هي؟ من عندي اخذها؟ كاش. كاش، الله يرزقكم. الله يسلمك. كمان سؤال، ليلة القدر ايمت؟ ليلة القدر 17، 15 و 27، 23، 25، 27. كمان ربحت معي 10 دولار. رمضان كريم، ينعاد عليك بالخير والصحة والعافية.